أبو قاسم، أنا نويت أتجوز. لا اوعى اوعك يا ابو شهاب، النسوان ما بيجي منهم الا وجع الراس. ليش عم تحكي هيك أخي؟ انا هذا رايي وانت اصطفل. بس يا أبو قاسم، أنا حطيرت أولاد أختي عصام ومعتز صار عندهم كوم أولاد، وأنا لهلأ ما تجوزت، ومين بده يحمل اسمي؟ خلص خلص، وإلك مني أحلى رقصة سيف بالعالم. لا لا بلاها. ليش عم تحكي هيك أخي؟ لا تخاف لا تخاف، ما رح آخذ منك مصاري. مو قصدي هيك يا أبو قاسم، أنا بخاف تعور لك شي حدا. لا يا أبو شهاب، عندك شك بقدراتي؟ يا أنا أفضل لاعب سيف بالعالم. الله يجيب العواقب سليمة. الله لا يعطيك عافية يا أبو قاسم، قلت لك بلاها هالشغلة. شو بساوي أخي؟ زلق السيف من إيدي. زلق السيف؟ ها شرف، ليكك ساويت مصيبة وقلبت الفرح عزا. ليش شو ساويت أخي؟ قتلت شي 20 واحد وجرحت 40، وعم تقول شو ساويت؟ لعمة كل هدول؟ وأكتر. قلت لك يا أبو قاسم أنت ما بتحكم عقلك بهيك أمور، أنت واحد غبي. روح من خلقتي يا أبو قاسم.